حتى حنا غتوقع لنا نفس هذه الفاجعه. راه حنا جينا هزتنا الروح ديالنا وجينا لهنا نشوفوا هاد الناس، حتى حنا شي نهار غنكونوا بحالهم، لاننا حنايا استجبنا لكل المسؤولين، عطاونا الافراغ في شهر 5، مشينا خرجنا بحالتنا، ولكن حنا مدمرين، حنا وليداتنا مدمرين، وحنايا الجار ديالنا باقي ساكن، وحنايا حنا خرجنا كنخافوا على جارنا بحالو بحالنا. الله يجازيكم بخير، حنا بغيناكم في اقرب وقت، في اقرب وقت تجيو تشوفوا من حالنا وتعاينوا المكان. الله يجازيكم بخير، بغيناكم لمعاينه المكان وشكرا. وحنا كناديو بصاحب الجلاله على هذا الشيء اللي واقع، كناديوه حنا قال هادو وليداتنا حتى هما وليداتو، وحنا جميع المسلمين كنبغيو كي حنا كي بحال. حسيت وجيت لعندهم، حسيت وجيت وبكيت في الدار، وحسيت وجيت لعند هاد الناس، لاننا حتى حنا شي نهار غنكونوا تحت الانقاض. الله يجازيكم بخير، شوفوا من حالنا، والله ينصر سيدنا ويشافيه.